اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصا اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النهار اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأته اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متلذذ خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم أسألك سؤال من
كم من قبيح سترته وكم من فاتح من البلاء قلته وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفع وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وافرط بسوحاني وقصرت بي عمري وقعدت بي وحبسني عن نفع وذهبني وخدعتني الدنيا نور ونفسي بجنايتها ومتراني يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحتمس فيه من تزيين عدم فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدود وخالفت بعض أمرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك والزمني حكمك وبلاء وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا ذرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا أفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عظيم وإدخالك إياه
سعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شأتي وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي بابتداء إكرامك وصارف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بذاك بعد توحيدك وبعد أن طاع عليه قلبي بعفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدقي واعترافي ودعائي خاب رؤيتي هيهات أنت أكرم من أن تضيع البيت أو تبعث من أدريت وتشد من آويت أو تسلم من البلاء ما كفيت ورحمت وليت اشكر يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك سرت وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى
بعتقه منها فتتركه فيه. هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف ولا مشبه لما عاملت به محيطين من برك وإحسان فباليقين أخطأ لولا ما حكمت به من تعذيب جاهتي وقضيت به من إخلاص والدي لجعلت الماء كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها الوالدين وأن تجلى ثناك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من علي جريتها أن تهبني في هذه الليلة وفي هذه الساعة سوية جزاكم الله خيرا كل جوع أجرته وكل ذنب وكل حبيب وكل جهل كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي وعجرني وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تغسله
يا ربي أسألك بعلمك وقدسك وعظيم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك وبخدمتك موزون وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي ومرادي كلها ورد الله وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معودي يا من إليه شكوت أحوال فمن يكون أسوأ ومن يكون أسوأ حالا مني كنا انتظرنا اليوم كنا في يوم من الأيام نسمع علينا هذه الكلمات كنا في يوم من الأيام غادر هذه الدنيا كنا في يوم من الأيام نرتحل إلى دار الآخرة ومن ثم اللقاء والحساب على ما جزاكم الله خير الجزاء ركزوا لي على الكلمات تبارك الله عليكم فمن يكون أسوأ حالا مني إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبري لم أمهده لرقدتي ولم أفرشه بالعمل الصالح لدرجته وما لي لا أبكي ولا أدري إلى ما يكون مصيري وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاطرني وقد خفقت عند رأسي أجنحة الموت فما لي لا أبكي لخروج نفسي أبكي لظلمة قبري أبكي لضيق لحدي أبكي لسؤال منكر ونكير الأيام أبكي لخروج من قبر عريانا دليلا قابلا ثقلا على ظهري
ترهقها قترة وذلة. اللهم ارحمنا إذا اشتد بنا وحضر علينا العمل وانقطع منا الأمل. يا ربي عليهم باستجابته